اشتقت لك كثير. بعرف. قدران تتحمل؟ لك دلال، الله يرضى عليكي، هذا حكي مراهقين. ليش مراهقين؟ ما قلت لك شيء، قلت لك اشتقت لك وبس. طيب أنا عندي شغل كثير لازم أروح. Okay؟